السلام عليكم l'équipe، j'espère que كاع راكم ملاح ومرحبا بكم في la Armo TV. راني ندير لكم واحد ال vlog من la plage. شكيت remarquيتو كي تجي vlog في la plage normalement كاين رميله، mais هنا راني في جهة ال gazon. Vous allez me dire ارمونيكس عندكم في فرنسا la plage فيها ال gazon. يا c'est vrai شريكي، بصح شنو le truc le plus sympa هنايا؟ C'est que عندك une pré-plage و une plage. La pré-plage c'est كي تكون داخل، donc هنايا c'est tout هذه البقعة هذه اللي راكم تشوفوا فيها هنايا. Alors دوك نستقم stabli، راكم remarquيتو l'image شحال راهي stable et tout، مش نحكي لك. Voilà، هنايا c'est كاع من اللي يحبوا الناس يpique-niquer ولا يحبوا يحرقوا بالون، يحبوا يحرقوا ال foot، parce que دير في بالك هنايا النظام نظام ما يقعدش. شايف الناس اللي يحب يلعب ballon et tout ممنوع في البحر، ممنوع في الشط كيما نقولوا، donc كاع يجوا يحرقوا هنايا. Et bien sûr مورايا منا، دوك ندور معاكم، مورايا منا راهي la plage، donc البحر راهو منايا، رانا face على الشمس، donc هكا شكيت ماكمش راح تشوفوني مليح. Je vais vous faire la visite من بعدا. Bon، le but تاع هذه la vidéo ماشي باش نطرو ليكم نوري لكم كيفاش نplonger ونعوم وكذا، نوري لكم les pecs وال biceps وكذايا، mais c'est vraiment باش نوري لكم les prises de vue اللي راح نديرهم بال stabilisateur تاعي، donc تشوفوا شغل des mini time-lapse، ندير لكم un petit montage sympa. Voilà، مع تالي كي نكون رايح ندير نوري لكم شوية عفاسي نشريهم تاع ماكله هكذا تبناجي et tout. Normalement عندي كاميرا شباب اليوم، يما bien sûr، ربي يطولها في عمرها ان شاء الله. Alors نتكل عليها هي تfilmerني كي نكون ناكل في les churros، اذا ما حرقتنيش bien sûr، parce que جاي من هذاك ال jour تاع كي نكون ندير vidéo sérieux تحرقني. Alors voilà، نحبس لكم هنايا وجهي، la face تاعي. Je vais vous faire plein de plans time-lapse، ندير لكم موسيقى هكذايا من هنايا ونقول لكم نتلاقاو في la fin تاع la vidéo ان شاء الله. هكذا l'équipe، ايا à tout à l'heure، السلام عليكم. Yeah.